الف مبروك النجاح. اليوم ام جانو ايش كان عندها امتحان؟ اليوم قديش بالشهر؟ قري. 23/6 2025. اليوم نجحنا. رح اترك لك الكلمة لك تحكي لنا. تمام استاذ، والله من فضل الله وفضلك، لانه كثير ساعدتني وكثير تعبت معي. انا ما كنت بعرف سوق بالمرة، وضليت معي يعني خطوة بخطوة لبينما الحمد لله يعني نجحنا. اليوم كنتي متوقعه تنجحي؟ لا والله استاذ، يعني كنت شوي يعني متوترة، كان عندي توتر وهيك. عندها توتر كان كتير كبير، كتير كتير كانت وسواقتي متوترة. منيحة بفضل اعطيتها الحمد لله، اعطيتها بعض النصائح، الحمد لله رب العالمين نجحنا. هي متوترة حتى تقول لي ما بعرف انا اللي تحكي، قلت لها احكي اللي بقلبك، احكي للناس شلون تعلمنا. طبعا ام جانو تعلمت السواقة من الصفر. صح. اول ما كنت مرة بعرف ايه بالمرة، ما عندها ابدا خبره بالسواقه، ما عندها اي ابدا، علمناها صارت اليوم تعرف بتسوق. هيك كلمة اخيرة بتنصحي الناس المقبلين اللي يعملوا شهادة، الناس اللي قاعدة تسجل عندي، الناس اللي بتسمع من هون ومن هون وهذا الحكي غير والله مزبوط، العظيم. يعني كل مين بيحكي باصله، لا. يعني واحد لازم ما يسمع، ما يشوف صح. بعينه. تمام. لا لا يعني لا تسمعوا من العالم لبين ما بتجربوا هذا الانسان. والله العظيم عم احلف والله العظيم انه كثير كثير تعب معي، ويعني كان معي خطوة بخطوة. ايه والله، وما بنسى فضله علي. ربي يحفظك. كثير ساعدني وكثير تعب معي، وبالاخص اليوم صبرت عليها كثير. صبرت علي. الحمد لله رب العالمين بالمواعيد، لاني كون عندها اطفال، بالمواعيد، صح. بالروحه بالجيه بالتغيير بالكذا. الحمد لله رب العالمين، انا ما بقصر مع حدا، اي حدا بثق فيني بالنتيجة بالاخير بيحصل على حي. طبعا الثقة كتير مهمة. إذا إنسان ثقته معدومة أو سيء الظن وسيء النية، هذا رب العالمين ما راح يوفقه. مزبوط. تماما. أنا بقدر بساعدكم، اللي بسمع كلمتي ونصايحي بياخذ هي إن شاء الله. بتمنى لك كل التوفيق. في شغلة كتير نسيت، كتير مهمة نسيت أقول لكم عليها. جوزها عمل شهادته عندي من شي سنتين. صح. سنتين ثلاثة. سنتين. ومن أي مرة نجح؟ من أول مرة. ومن اول مرة نجح، سبحان الله. اليوم كمان زوجته ام جانو كمان نجحت من عندي كمان، والحمد لله تعلمت، وسبحان الله يعني. اي والله. تماما، يعني زوجها وهي هي اكبر فخر لإلي، يعني انا بعتز فيه وبرحب بالجميع. واهم شيء نحن ما نسمع من ناس تانيين، نسمع من ناس الثقة، واللي كانت بالفعل عندي وانا دربتها وعلمتها ما تسمع قيل وقال. وبرحب فيكم جميعا بمدرستي، بتمنى لكم كل التوفيق والف مبروك. وبامانه امانه الكل يبارك لها، امانه، لاني بتستاهل. وربي يحفظكم، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.